خيمة بها يا سحاب المداير، يا حيها مالك على ضمي البيت، يا خيمة بها يا عروس القصايد، جينا وكل عام نجيب المواعيد، يا خيمة بها يا سحاب المداير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتصف بصفات الكمال، المنعم المفضال ذي الجبروت والجلال، وصلاة وسلاما على هادي الناس بعد الضلال، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم المآل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله مساءكم بكل خير، باسمكم جميعا وباسم خيمة أبها الدعوية السياحية التي أصبحت شمعة مضيئة وعلامة بارزة في سماء صيف عسير. نحيي ضيفنا في هذا المساء شاعرنا المبدع الدكتور عبد الرحمن بن صالح العشماوي، فمرحبا ألف. أيها الجمع الكريم، في البدء نعزي أنفسنا ونعزي أبها الحزينة في جنود الوطن وأبطاله البواسل، الذين نسأل المولى سبحانه وتعالى أن يحتسبهم عنده من الشهداء، وأن يرفع مقامهم في عليين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا، وأن يحفظ ولاة أمرنا، وأن يديم على وطننا وأهله نعمة الأمن والأمان والسلامة والإسلام. يا من قتلت الراكعين السجدا، أبشر ستلقى في جهنم موعدا، أرضيت أن أصبحت سرج مذلة للغادرين وصرت للأعدى يدا. أيها الحضور الأكارم، مساء يمنح الوطن احتراما وبين يديه يهديه السلام، مساء زينته جبال أبها وقد لبست مرابعها غماما، وجاءت ترتدي حلل التحايا وحيت فيه زوارا كراما، وقد نثرت على الأحباب منها ندي الشيح أو عبق الخزامى، تلفعوا بالضباب فتحتويهم وتسحرهم إذا كشفت لثاما، مساء عاطر النسمات عذب به الأشواق تزدحم ازدحاما، ندي الطل جذاب المحيا رهيف الحس أهداني الكلام، وألهمني من الأبيات ما قد أجاد البدء منها والختام. ما شاء الله. أيها الجمع المبارك، شاعرنا في هذا المساء الدكتور عبد الرحمن بن صالح العشماوي غني عن التعريف، ويكفي أن أقول عنه في هذا المقام إنه علم من أعلام الأدب الإسلامي، هو شاعر الأصالة ونبض الإبداع وفارس الكلمة الجميلة، هو شاعر القضايا الإسلامية وصوت الأمة المسلمة الذي زادت دواوينه الشعرية على أكثر من 20 ديوانا. فمرحبا باسمكم به وبكم جميعا في مساء الشعر، في مساء الإبداع، في مساء الجمال. أترككم معه راجيا أن تجدوا في هذا المساء المتعة والفائدة، علما أن المجال مفتوح لتلقي بعض الأسئلة حول الأدب والنقد أو بعض الطلبات الخاصة إن كانت موجودة لدى ضيفنا الفاضل. شكر الله لكم جميعا، والشكر موصول أيضا للقائمين على هذه الخيمة الدعوية على حسن التنظيم والإعداد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله مساءكم بكل خير. أشكر الله عز وجل أولا الذي هيأ لنا
هذه الفرصة الطيبة المباركة أن نلتقي في هذه القاعة في هذا النشاط المتدفق المتألق الذي يتم كل عام في هذه الخيمة المباركة. نشكره عز وجل أن من علينا بهذا اللقاء، ونشكره أن من علينا بنعمة المحبة والتآلف والأخوة فيه عز وجل، وأن من علينا قبل ذلك كله بأن جعلنا مسلمين نعرف ما لنا وما علينا ونعرف حدود ديننا، ونسأله عز وجل أن يزيدنا تآلفا على الحق وتعاونا عليه، وأن يكفينا شر من يريد بنا وببلادنا وبالمسلمين وببلاد المسلمين جميعا شرا، وهم كثيرون. نسأله عز وجل أن ينتصر لأهل الحق في كل مكان. وأنا أقول في هذا المقام شاكرا أخي الكريم الدكتور مطلق على تقديمه الجميل، وأنا سعيد بمشاركته معي في هذه الليلة المباركة. أقول أيها الأحبة، كلما اشتدت المحن والفتن نحن بأمس الحاجة إلى أن نعود أولا إلى الله عودا حميدا صادقا، لأن الله سبحانه وتعالى هو الذي يحقق ما نريد إذا لجأنا إليه واعتصمنا به. والإنسان لا يستطيع أن يبتهل إلى ربه ويطمع في أن يستجيب الله له في دعائه إلا إذا كان على يقين من علاقته الحقيقية الراسخة بالله عز وجل. ولهذا مسألة الإخلاص والتوجه إلى الله في أيام الفتن من أهم المسائل. وأنا دائما أقول للشباب في اللقاءات المتعددة، ونحن كما تعلمون أيها الأحبة في مرحلة حرجة من مراحل الأمة نعيشها منذ زمن وليس من الآن، والأمم أعمار قضاياها لا تحسب باليوم والسنة ولكنها تحسب بالسنوات. أمتنا منذ سنوات طويلة لو أردنا أن نتحدث عن مشكلة الأمة في وقضاياها الكبرى في السنوات المتأخرة قلنا يمكن حوالي 70 إلى 80 سنة تعاني. المعاناة من أين جاءت؟ نحن لابد أن نكون واضحين، وأن تكون لدينا الصراحة مع أنفسنا التي تجعلنا قادرين على أن نتجاوز وعلى أن نغير إلى الأفضل. لا شك أن هنالك غفلة شديدة في الأمة بصفة عامة، نتكلم عن الأمة بصفة عامة، عن في غفلة شديدة في مسألة العلاقة بالله عز وجل وتوجه هذه العلاقة بإخلاص، لأن القضية قضية الإخلاص. نحن بأمس الحاجة إلى تكاتف على الدين الحق، والأمة متفرقة كما تعلمون ومذاهب شتى وفرق متعددة، ولهذا الفتن حينما تضخم أو تتضخم يجب علينا أن نعود إلى الله عودا حميدا، لأن الله سبحانه وتعالى ليس بينه وبين أحد من خلقه نسب كما نعلم جميعا. إن أطعت الله كان الله معك، وإن عصيت الله أمهلك الله، فإن استمرت المعصية والعناد فإن الله سبحانه وتعالى يمهل ولا يهمل، وما يزال الله يمهل أهل الظلم وأهل الفسق وأهل العصيان حتى إذا لم يستفيدوا من هذه المهلة أخذهم أخذ عزيز مقتدر. الكيد للأمة كيد عظيم جدا، ومن يقرأ التقارير التي تجري في العالم يجد أن هنالك حملة شرسة سياسيا ثقافيا فكريا على الأمة. سبب هذه الحملة أن الكفار لا يمكن أن يرضوا أن هذا الدين ينطلق وينتشر، وديننا كما تعلمون ونبشركم أنتم أدرى، ولم يعد هنالك معلومة جديدة على الناس هذه الأيام. يعني هذا الجهاز الذي يحمل كل واحد في جيبه يوصل إليك من المعلومات ما الله به عليم، لكن فعلا الدين ينتشر بشكل كبير في العالم كله. وأنا أضرب لكم مثلا برجل لي علاقة به مباشرة، وكنت أنا وإياه في بعض المناشط الثقافية في الجزائر قبل فترة، الدكتور ذاكر عبد الكريم، هذا خليفة ديدات أو يعد نفسه هو تلميذ ديدات. الدكتور ذاكر عنده 4 قنوات للدعوة إلى الله كما تعلمون، وعملوا في المناظرات والمناقشات حول الدين ومناظرات القسس والرهبان وأعداء الدين في كل مكان. فعنده 4 قنوات يتابعها 100 مليون عالميا، والكلام هذا ترى ليس كلاما، هذا كلام موثق.
أنا حضرت معه في الجزائر في سطيف وفي بجاية. بجاية هذه هي ديرة إذا صحت العبارة ابن خلدون، ولد في بجاية. الحضور الذين يستمعون إليه في مسألة الجانب الديني الناطقين باللغة الإنجليزية، لأنه لا يعرف إلا لغة الأصلية الأردية والإنجليزية، والعربية حاول أن يتعلمها إلى الآن لم يستطع. سبحان الله، قلت له يا دكتور يمكن الله سبحانه وتعالى سخرك لهذا الطريق فأنطلق فيه. يسلم على يد هذا الرجل من خلال مناظراته ومحاضراته وقنواته ما يعادل 100,000 شهريا. والإسلام موزع، هؤلاء الذين يسلمون من أمريكا، من أوروبا، من أنحاء العالم. هذه المعلومات. أنا رأيت مرة تسجيل لأحد القساوسة الأمريكان يقول مشكلتنا الكبرى الآن، يتكلم عن التنصير، مشكلتنا الكبرى الآن رجل اسمه الدكتور ذاكر، فيشكل مشكلة ضخمة وهو رجل واحد. لماذا أصلا؟ لأن الدين دين حق، ودين الحق أيها الأحبة يحتاج إلى جهود بقدر ما نستطيع، ثم هو سينتشر. الله متم نوره ولو كره الكافرون. فنحن نقول أيها الأحبة لا يجب ألا نيأس وألا نقنط. وأنا بعض الناس كلموني يعني عندهم نوع من القلق بعد ما حدث في أبها البهية. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينتقم ممن يريد بنا وبأمننا وباستقرارنا وبديننا وبتآلفنا سوءا، إنه سميع مجيب. فأنا قلت له يا أخي لا مكان لليأس عند المسلم أصلا، وإن شاء الله سينتصر الحق. المهم أن نصمد وأن نثبت. أبها البهية، ما هذا الذي حصل؟ ومن تجرأ حتى أحرق المقل؟ من روع الحب في عينيك فانسكبا دمعا غزيرا؟ ومن ذا أحدث الخلل؟ من الذي أشعل الأحزان في مهج صارت تئن وتبكي كل من رحل؟ أبها البهية يا أخت الغيوم ويا بنت الجنوب الذي بالهمة احتفل، يا دوحة فرعت أغصانها حلما فلم يدع ظلها سهلا ولا جبلا. من أي ناحية هذا الدخان أتى حتى رأيناه في الأفق الجميل علا؟ قالت جنوبية العينين صابرة يا مرحبا بك ألفا، جئت حي هلا. لا تبتئس فأنا بالله واثقة، قلبي تعلق بالرحمن واتصل. دع عنك من بيد الشيطان مقوده، إذا دعاه إلى أهوائه امتثل. دع عنك من ضل في قول وفي عمل وظنه أنه قد أحسن العمل. يلوي نصوص كتاب الله يحملها على هوى نفسه، يا بئس ما حمل. نعم رماني بسهم الغدر، أحزنني على المصلين لما قارف الزلل. نعم حزنت لهم حزن الحبيب على أحبابه، وعليهم دمعي ينهمل. لكن صبري على الأحداث لقنني دروسه، فأنا لا أعرف الوجل. إن الذي أشعل النيران حارقة هو الذي بلظى نيرانه اشتعل. شكرا جنوبية العينين، أسعدني هذا الحديث، فلا عاش الذي ختل. لكل غادر قوم عند خالقه لواء غدر جزاء بالذي فعل. أيها الأحبة، طبعا كانوا يناقشني بعض الإخوة يعني في النماص، وهو حديث يعني يتتابع. يقولون أحيانا ماذا يفيد الشعر وماذا يفيد الكلام؟ يعني نحن نرى أفعالا مؤسفة في العالم وأفعالا مزعجة، فما الذي يفيد الكلام؟ والحقيقة أيها الأحبة، المعركة بصفة عامة بين الحق والباطل تحتاج إلى كل الأسلحة والأدوات، وهذه مسألة محسومة شرعا أصلا.
يعني رسولنا عليه الصلاة والسلام كما تعلمون جاء على أمة عربية شاعرة، أمة ديوانها الأول هو الديوان الشعري، ولما نزل الوحي على رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يتجاهل هذا الديوان الضخم عند الأمة، ولهذا في آخر سورة الشعراء: والشعراء يتبعهم الغاوون ألم ترى أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وانتصروا من بعد ما وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. إذن القرآن وضع أمامنا صورتين واضحتين مشرقتين جدا، ثم جاء الرسول صلى الله عليه وسلم فأثبت عمليا أن الأدب بصفة عامة والشعر بصفة خاصة يجب أن يكون في المعركة. والحقيقة أنا أتكلم عن تجربة شخصية متواضعة. بعض الإخوة لا يكاد يدرك مدى أثر الكلمة في نفوس الأعداء. التقيت في الجزائر بالأخ مصري زكريا إبراهيم. هذا كان قسيسا، يعني وصل إلى درجة أنه سيكون قسيس في مصر من المصريين نصارى مصر. فطبعا أسلم من قبل 10 سنوات وحسن إسلامه وتكلم كلام رائع لما التقينا به في الجزائر عن الإسلام. لكنه كان يقول لي: أنت يعني ما تشعر بمدى التأثير الذي كان يحدث في نفسي لما تقول أنت لا تعرفني، أنا لا أعرفك أصلا، لكن أنا كنت أتابع، أحب الشعر وكنت أتابع، فكنت أتوقف عند كثير من القصائد التي تشير فيها إلى قضية حقد الكافر على المسلم بتصور قرآني وليس بتصور أعمى، لأن في بعض الناس يبالغ في هذه المسألة فيخرج بها عن الإطار الصحيح. يقول: والله لقد أحدثت بعض الأبيات التي كنت أتابعها لك في نفسي أثرا، حتى إنني أستطيع أقول إنه بإذن الله إن لك نصيبا من أجل دخولي في الإسلام. ما شاء الله. فهذا من فضل الله. الكلمة أيها الأحبة تصل. في هنالك شرط مهم أنا أقول لنفسي أولا ثم للإخوة الذين لهم قدرة أدبية أو شعرية أو خطابية، أن نتعهد أنفسنا وهي ضعيفة جدا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيننا وأن يرزقنا وإياكم الإخلاص. نتعهد أنفسنا أن يكون ما نقوله خالصا لوجه الله. فإذا تمت هذه النقطة وهي ليست سهلة وهي خطيرة جدا ومهمة، تأكدوا تماما أن الباب يفتح. إبراهيم عليه السلام لما أمره الله بالبلاغ في مكة وتساءل: كيف أبلغ؟ يعني من يسمعني في العالم؟ فأوحى الله إليه وألهمه الله أن عليك الدعاء وعلينا البلاغ، نحن نبلغ. فالكلمة تصل، والكلمة إذا صدقت تصل. ونحن أصحاب دين عظيم الحقيقة، نحمل قيمنا ومبادئنا. وأنتم تعلمون أن الرسول صلى الله عليه وسلم لم يدعو لأحد من الصحابة على الإطلاق، وأنتم أدرى بهذا، بأن يكون روح القدس معه، ولم يخبر أحدا من الصحابة أن روح القدس معه إلا حسان رضي الله تعالى عنه: هاجهم وروح القدس معك، لا شعرك عليهم أشد من وقع السهام في غسق الظلام، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. المسلم يحمل قيما عظيمة ودينا عظيما، فلا تجزع ولا تيأس ولا تهن. نحن يجب أن يكون عندنا شموخ في زمن الانكسار. هذا زمن انكسار، وهذا طبعا عنوان قصيدة لي وديوان لي قديم. كلنا فيك يا بلادي جنود، فيك نحمي الحمى وعنك نذود. كلنا فيك يا بلادي وفاء وثبات على الهدى وصمود. كلنا للإباء فيك محب، طاعن السن والفتى والوليد، ومليك وشعبه ورجال ونساء وواهن وشديد. نحن في أرضك الكريمة قلب نابض بالهدى ورأي سديد. جمع الشمل بيننا خير دين، وبنى صرحنا الكتاب المجيد. كعبة الله فيك رمز عظيم للتآخي، وما عليها مزيد. يتساوى أمامها الناس حتى صار مثل القريب فيها البعيد. أشرق الوحي في رباك فزالت حجب الوهم
واستضاء الوجود، عبق المجد في ربوعك أضحى مثلا تنتمي إليه الورود. في ثراك الطهور آثار مسك لخطى سيد الأنام تعود عليه الصلاة والسلام. فاح في الكون عطرها ومحال أن تحد الشذا الجميل الحدود. يا بلاد التوحيد ما أنت إلا واحة ثوبها القديم جديد. نبع أمجادك النقي تلاقى حوله الخصب والنماء الأكيد. في بساتينك الجميلة نخل باسق في الذرى وطلع نضيد، وغصون ثمارها دانيات من يد المجتني، وحب حصيد. نظم المجد منك عقدا ثمينا تستحي حينما تراه العقود. أنت بيت الإسلام مهوى قلوب خافقات شعارها التوحيد. كلنا فيك يا بلاد احتفاء بصروح من الهدى لا تميد. ربما نخطئ الطريق ولكن حينما نبصر الطريق نعود. فيك سرنا والأمن ظل وريف خفقت منه في رباك البنود. يا بلاد التوحيد لله يوم في أعاديك قادم موعود. قلعة المسلمين أنت، قلعة المسلمين أنت، سوف يهوي دون أسوارها العدو الحقود. قلعة المسلمين سوف تنادي دون أسوارها العدو الحقود. في مدى ناظريك حقل يقين حفظت بالوفاء منه العهود. فاتركي عنك ما يردد باغ وغريق في وهمه وحسود. في طريق الغلو نار تلظى وانحراف وقسوة وصدود. ما رأينا الغلاة إلا رأينا كيف يطغى نكرانهم والجحود. قد رأينا غلاة دين النصارى يستطيبون ما يقول اليهود. قد رأينا ويغذون ويغنون للطغاة نشيدا كنسيا فبئس ذاك النشيد. لو رأينا كبيرهم حين ألقى خطبة الظلم جيشه العربيد. ورأينا السجين لا تسألوني عن سجين بكت عليه القيود. إنما تبلغ اللصوص مداها حين تغفو عن العرين الأسود. منهج الحق واضح فلماذا يتجافى عنه الشقي العنيد. منك يا أرضنا الشموخ ومنا عزمات وهمة وصعود. ينتهي البغي بالخسارة مهما بنيت منه في الطريق السدود. يطلب الواهم السعادة فيما حرم الله والتقي السعيد. أيها الأحبة، الثقافة لها تعريفات كثيرة، لكن من أدق تعريفات الثقافة أن المثقف هو الرجل أو المرأة، الإنسان الذي يحمل قيما ومبادئ في عقله وقلبه ويطبقها في واقعه. هذا هو المثقف. ولهذا يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا. تجد إنسان عنده علم عجيب في أمور كثيرة لكن ليس مثقفا بالمقياس هذا الذي أقوله. لماذا؟ لأننا لا نجد أثرا لثقافته في واقع الحياة. الرسول عليه الصلاة والسلام لما سئلت عنه عائشة ماذا قالت عن خلقه؟ قالت كان خلقه القرآن. من أين استمدت هذا؟ من قول الله تعالى وإنك لعلى خلق عظيم. طيب ما خلق الرسول صلى الله عليه وسلم؟ القرآن. ما القرآن؟ كل القيم والمبادئ والأخلاق
والعدل والإنصاف والأمن والرحمة والوفاء والكرم كلها موجودة في القرآن الكريم. إذن أيها الأحبة، كل مثقف يدعي الثقافة وينتمي إلى الأمة ولا يطبق مبادئ الأمة ليس بمثقف. هو يدعي الثقافة ولا يعنينا في شيء ولا يهمنا في شيء. ولهذا يعني بعض هؤلاء ممكن يعجبك قوله، لكن ما وراء هذا القول. ولهذا نحن نقول القيم تحتاج إلى تطبيق ولا تحتاج إلى دندنة وكلام دون تطبيق. لا بد من التطبيق في القيم. نقش في جدار الثقافة. قالوا المثقف، قلت ليس مثقفا من يمنح الأخلاق والدين القفا. ليس المثقف من إذا سمع الهوى لبى وإن سمع الأذان تخلفا. ليس المثقف من تراه مبجلا كتب الضلال ولا يبجل مصحفا. ليس المثقف من يعاقر كأسه لا نفسه رضيت ولا عقل صفا. يمشي كما يمشي الغراب مقلدا فيضيع مشيته وينسى الموقف. يرنو إلى الفكر الدخيل فقلبه بولائه للغرب أصبح أجوفا. ليس المثقف من إذا برز الهدى والحق في الدنيا تراجع واختفى. ليس المثقف من يذم دعاتنا وشيوخنا ظلما ويمدح أسقفا ويرى حدود الشرع فينا قسوة تؤذي المشاعر والحجاب تخلفا ويظل ينسج من هواه قميصه دنسا ومن سوء الطوية معطفا. يرتاد أوكار الفساد مجاهرا متلبسا بضلاله متلفلفا. ليس المثقف من يزور سفارة غربية متوددا متلطفا يهدي لها الأسرار عن أوطانه متجاوزا في قوله متعسفا. ليس المثقف من يصوغ رواية تطوي الرذيلة في مداها الأحرفا يرمي بها حصن الفضيلة والتقى متباهيا بضلاله متطرفا. ينساق في درب الضلال مجادلا ويظل في طرق الضلالة مسرفا. إن المثقف من يوطئ نفسه لله يحفظ باليقين الموقف. إن المثقف من يعز بدينه عزا ينال به المقام الأشرف. إن المثقف من يضيء حياته بالحق يبقى صادقا متعففا يحمي حمى الأوطان من أعدائها ويصد عنها الكاذب المتزلفا. إن المثقف من يعطر فكره بتقاه يتبع النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. دعونا نتحدث عن الغيم. وأنا يعني هنا عندي قصيدة قديمة كتبتها الحقيقة في الباحة، والباحة أخت أبها وأبها أخت الباحة، وما دمت أنا في أبها بقول لكم الباحة أبها أحسن من الباحة، ويمكن إذا سرت الباحة أقول العكس يعني لكنهما سيان الحقيقة. الأمطار لها مجالس تطربنا وتعجبنا. وأنا كنت الحقيقة في هذه القصيدة كتبتها وأنا كنت في السنة الثانية في كلية اللغة العربية. جئت إلى الباحة من الرياض، وقد كنا كما تعلمون لما ذهبنا إلى الرياض نحن في المنطقة لا نعرف حرارة الجو التي تعرفها الرياض وتعرفها المدن الحارة. أنا أذكر أول صيف عشته في الرياض يعني كان شيء ملتهب، وكان لنا أستاذ مصري اسمه الدكتور بدوي طبانة، وهو من النقاد الكبار، توفي رحمه الله، كان يدرسنا في كلية اللغة العربية. الدكتور بدوي يقول لما جيت الرياض لأدرس في كلية اللغة، أيام ما كانت كلية اللغة والشريعة قبل الجامعة طبعا، يقول جيت
وفي ذهني صبا نجد وخزامة نجد وشيح نجد من كلام الشعراء طبعا. ألا يا صبا نجد متى هجت من نجدي لقد زادني مسراك وجدا على وجدي. وفعلا يقول أنا متشبع. يقول وجئت وقدر الله أن يكون مجيئي في شدة الحر، فإذا بي أرى أرضا غبراء وغبار وحرا شديدا. فيقول أول ما اجتمعت مع طلابي قلت أنا أريد أن أعلن لكم إعلانا، وسأقول في بعض كتبي القادمة، ما رأيت أكذب من شعراء هذه البلاد. يعني غرروا بنا وخدعونا. فيقول وفعلا وأنا على يقين. يقول ثم بقي طبعا الطلاب يا دكتور ترى والله عندنا ربيع ممتاز. قال أي ربيع؟ يعني درجة الحرارة 50، كيف ربيع؟ أين الربيع؟ يقول ثم قدر الله أنا أعيش طبعا في تلك السنة ويأتي وسمي رائع. تعرفون لما جاء الوسمي في أوله. يقول فلما جاء الوسمي بقيت فترة إلا والله الجو بدأ يبرد. طبعا درجة الحرارة نزلت 25 يا جماعة، الموضوع مختلف. فاجتمع بي الطلاب عزموني عزيمة، قالوا ها يا أستاذ ما لديك؟ قال لا والله أنا غيرت الموضوع الآن. قالوا لا وبإذن الله بعد شهر سنأخذك إلى مكان وتغير الرأي كله. يقول فأخذوني إلى منطقة روضة خريم، طبعا أيام زمان بعد الربيع. يقول فلما جئت رأيت أرضا عجيبة فيها من الأشجار الخزامة إذا مشينا تفوح رائحتها في كل مكان. قال فقلت لا والله إن شعراء هذه المنطقة هم أصدق الشعراء. حدثيني عن رحلة الأقمار وعن الليل يحتفي بالنهار. حدثيني عن الجبال ذراها تمنح الغيم نظرة استكبار. حدثيني عن التلال عليها طي لسان من أجمل الأزهار. لم تجبني وأغفلت كل حرف في سؤالي ولم تراع انتظاري. ورأت عثرتي على درب صمتي فمضت دون أن تقيل عثاري. وأشارت بكفها فإذا بي لا أرى غير واحة واخضراري. ها هنا يا فؤاد مسقط رأسي أتراني نسيت أهلي وداري. هذه الباحة التي علمتني كيف أهدي لحني إلى قيثاري. كيف أبني على روابي حنيني قمما من روائع الأشعار. كيف أشدو لأمتي وأناجي ذكرياتي وأحتسي أخباري. كيف أبكي قدسي وأبني لقومي أملا بالجهاد والإصرار. هذه الباحة التي ألبستني من ثياب الوفاء خير إزاري. أسمعتني صوت الندى وهو يفضي بخفايا الندى إلى الأشجار. حاصرتني بحسنها ففؤادي يتغنى بحسن هذا الحصار. في رباها كحلت بالحسن عيني وعلى أفقها رسمت مداري. في رباها عرفت معنى يقيني وولائي للواحد القهار. في رباها قرأت قصة قطز وهو يهفو شوقا إلى جل ناري. عند زيتونها ترعرع شعري ونمت همتي وعز اصطباري. علمتني جبالها كيف أبقى صاعدا في مراتب الأخيار. علمتني صخورها كيف أبقى صامدا رغم قسوة التيار. علمتني غيومها كيف أبني فوق أرض العطاء صرح فخاري. علمتني أشجارها كيف أرمي في أكف الحساد حلو الثمار. في ربا غامد وفي زهران يعرف الطل قيمة الأمطار. يعرف الطل قيمة الأسحار. يعرف الغيم كيف يعقد فيها كل يوم مجالس الأمطار. يعرف الفجر
كيف يرسم فيها لوحة لا تطيق أسر الإطار. يعرف البدر كيف يسكب فيها نوره في مجالس السمار. يا ربوع الزيتون واللوز يعطي في سخاء، يا واحة الزوار مذ رحلنا ونحن نسعى ولكن ما بلغنا نهاية المشوار. أنا في هذه الروابي مقيم بفؤادي مهما يشط مزاري. والحقيقة أيها الأحبة مجالس الأمطار أنا رأيتها اليوم وأمس تماما معقودة، ومعقودة يبدو أنها في فترة مرابطة مستمرة، ويبدو أنها عندها طبعا اجتماعات مكثفة. رأيتها في السودة ثم لم أكد أن تصف الطريق حتى غمرتنا بزخات من المطر الجميل. واليوم رأيتها أيضا في طريقي إلى دلغان حينما ذهبت إلى هناك وعدت، فهي ديرة واحدة وهي جبال شامخة يأخذ بعضها برقاب بعض. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحرس بلادنا في شرقها وغربها وشمالها وجنوبها وبلاد المسلمين أجمعين. فالأمة كلها والله تحتاج إلى أن نركز في دعائنا، إنه سميع مجيب. ما أدري أخي الدكتور مطلق يمكن عنده أي شيء يريد أن الحقيقة أنني دعيت هذا المساء مقدما لا شاعرا، لكنني أشفق على دكتورنا من مواصلة الحديث، الله يحفظه، فأستأذنه الحقيقة في إلقاء قصيدة من شعري نسعد. عنوانها إسلام لا إرهاب، وهي تناسب يعني هذا الظرف الذي نحن فيه. وبعد ذلك سنعرض بعضا من الأسئلة وأيضا بعضا من الطلبات، ونعطي الدكتور أيضا جولة ثانية، لأني أتوقع أن الجمهور أيضا متعطش إلى سماع كثير من شعره. الله يبارك فيك. هذه من قصائد التي كتبت في عام 26 و400، وعنوانها إسلام لا إرهاب. يا سائلي عن صاحبي لما أتى للغرب من بحر المعارف يغرف، وصفوه قالوا ناسك متطرف، وجنوا عليه وجرحوه وأسرفوا، منحوه من ألقابهم فيضا وما بخلوا عليه فنكروه وعرفوا، وعليه من قاموسهم قد أنطقوا كل المعايب وازدروه وعنفوا، نظروا إلى أثوابه فإذا بها قد قصرت من طولها، فتأففوا وتأملوا في لحية فإذا بها جاءت على الوجه الذي لم يألفوا، وتدبروا أفعاله فإذا به رجل تقي في يديه المصحف، وتأملوا فيما يقول فما بدا من لفظه إلا تقى وتعفف، هو مسلم صفت العقيدة عنده لله فهو الواحد المتصرف، هو مسلم لما يمر بآية فعيونه مما دهاها تذرف، هو مسلم لما يرق لواعظ ففؤاده خوف القيامة يرجف، قالوا سعودي أتى من دولة تعلي لواء الدين لا تتخوف، فشعارها التوحيد خفاق على علم على كل البلاد يرفرف، فيها منابر للدعاة وألسن منها صواريخ الخطابة تقذف، فيها معاهد للتدين أسست تدعو إلى بغض اليهود وتسرف، وتقول إن الظلم في وجدانهم، وتقول إن كتابهم لمحرف، بلد له في كل أرض منبر ما زال بين المسلمين يؤلف، بلد يقود المسلمين ومثله خطر على الغرب الذي يستهدف، قالوا له ما هذه الأفكار تحملها كأنك ناسك متصوف، ما بال عينك لا ترى الأفلام أو رقصا يجود به الغزال الأهيف، ما بال صوتك ليس يسمع حينما تبدو الدفوف مع الغناء تدفدف، ما بال سمعك ليس يطرب حينما يشدو شجي أو بعود يعزف، أتراك في أذنيك وقر أم ترى للفن ليس لديك سمع مرهف، ما بال نفسك لا تتوق لوصل من صبغوا الوجوه وللمفارق صففوا، هلا لهوت بهذه الدنيا
فما تحلو الحياة لدى الذي يتطرف. أشعل قناديل المساء ولا تسل عن غير يومك، فالزمان مزخرف. وارقص على أنغام دنياك التي منحتك منها فوق ما لا يوصف. فرشت لك الآمال فهي رخيصة وبريقها من فوق رأسك ملحف. فأجابهم والعز في نبراته ولسانه من بحر حق يغرف. أنا لا أبالي حين أسمع صوت من قد كان بالقول المزيف يهرف. أنا مسلم عرف الحقيقة من كتاب الله صدقا قبل ما تتكشف. لا أقتل النفس البريئة عامدا كلا، ولا الإرهاب مني يعرف. ديني سلام فوق من عرفوا له حقا، وسيف فوق من يتعجرف. من وحيه اشتق السلام وليس في هذا الوجود سواه دين منصف. قد حرر الإنسان من رق الهوى من شر قيد فيه أمسى يرصف. قد كرم الإنسان بعد جهالة وسمى به وهو الذليل المسرف. أنا مسلم ديني فضاء محبة وتسامح، وبه أكون وأشرف. لي قبلة أرنو إليها خاشعا، قلبي إليها مقبل متلهف. لي شرعة فيها الأمان لموطني، عن نهجها والله لا أتحرف. لي موطن لا أرتضي بدلا به أشجاره ظلي، ومنها أقطف. لي موطن أفدي حماه معزز، عن نصره والله لا أتخلف. وطني جزيرة رحمة وتآلف، يدني الغريب وبالمعاهد يرأف. من أرضه بزغ الهدى فسمى به، وأنا له عزا به يتشرف. إن كان إيماني بربي والتزامي بالهدى عيبا لدى من صنفوا، فليشهد الثقلان أني مسلم أسمو بإسلامي ولا أتطرف. أحسنت بارك الله فيك. نعطي الآن الجولة الثانية لشاعرنا الكريم، وبعد ذلك هناك طلبات معينة لقصائد تدل على أن جمهورنا الكريم جمهور ذواق ومتابع وقارئ لدواوين شاعرنا، فليتفضل مشكورا. الله يحفظك. شكر الله لك أخي الكريم وجزاك خيرا. أيها الأحبة، وردت في قصيدة مجالس الأمطار قطز وجل نار، وهذه طبعا قطز هو الملك المظفر قطز، وجل نار هي ابنة خاله، وقصتهم طويلة، لكن ذكرتها في القصيدة لأنني وأنا أدرس في المرحلة الثانوية قرأت قصة وائسلاماه، وهذه قصة رواية شهيرة لعلي أحمد باكثير رحمه الله، أشار فيها إلى قصة الملك المظفر قطز ومعركة عين جالوت، التي هي المعركة التي هزم فيها التتار هزيمة نكراء كما تعرفون جميعا. فهذا للبيان، لأنه أنا في بعض الأمسيات ألقي بعض القصائد وأشير مثل هذه الإشارات، فيسألني بعد ذلك بعض الشباب لم نفهم المراد من هذا ومن ذاك، بل إن من طرائف هذا الموضوع نغفل أحيانا عن مسيرة الزمن. يعني كنت في إحدى الأمسيات في مكة كانت، وألقيت بعض الإخوة قبل أن أصعد، قال يا أبا أسامة كنا نتابعك لما كانت قضية البوسنة والهرسك، فحبذا لو أسمعتنا اليوم، أعدت لنا الذكرى وأسمعتنا قصيدة أو قصيدتين من تلك القصائد. فألقيت بعد الأمسية لما جاءت الأسئلة، إذا في مجموعة من الأسئلة تقرأ علي ما معنى البوسنة والهرسك، ما هي البوسنة والهرسك. فتنبهت أنا للفارق الزمن، لأن هؤلاء الشباب الذين يسألون كانت يمكن ما ولدوا لما كانت قضية البوسنة والهرسك، أو كانت أعمارهم على سنة أو سنتين. فشرحت لهم القضية وقلت أرجو ألا تيأسوا ولا تقنطوا، أنتم شباب مقبلون على الدنيا. لأن طبعا لما شرحت لهم الموضوع وجدت ألم كبير في بعض الوجوه، أنه يعني الحالة هي الحالة، يعني جرى في البوسنة والهرسك ما جرى، يجري الآن في الشام ما يجري، في العراق ما يجري، في اليمن، في ليبيا، فالحالة هي الحالة. لكن طبعا يظل أيها الأحبة الأمل في الله كبير. أحبة الشباب، أقول دائما الأمة ليست بحاجة إلا إلى الشاب الطموح، الشاب الذي يعرف أنه صاحب رسالة، وليس هنالك سن صغيرة في هذه المسألة، هي مسألة تربية. قاد الجيوش ل17
عشرة حجة يا قرب ذلك موعدا من مولدي. من هو هذا؟ محمد بن القاسم، 17 سنة وهو يقود الجيوش، وغير ذلك كثير. فكر وحرك عقلك المتدبر إن كنت تبغي أن تكون الأكبر، واجعل موازين الشريعة رائدا في كل أمر، لا تكن متهورا، وانهض بنفسك للمعالي، لا تعش مترددا متزمتا متحجرا. رفرف بأجنحة الطموح مشرقا ومغربا، وابلغ بها أعلى الذرى، وافتح منافذ كل علم نافع لترى الوجود بنور علمك مسفرا. إن الحياة هي المحيط بعمقه، فامدد جسور الصبر حتى تعبر. الكون يا هذا كتابك مشرعا، فاقرأه ثم أضف بفعلك أسطرا. ما دمت بالإسلام أزكى منهجا، فانشر به للناس فكرا نيرا. فالعلم بالإيمان يصبح منهلا عذبا، ويصبح للحقيقة مصدرا. ما دام عقلك صافيا مسترشدا، ومن الهوى وقيوده متحررا. ما دام قلبك سالما من حقده، ما دام قلبك سالما من حقده، متألقا بيقينه مستبشرا. فلسوف تصبح في زمانك رائدا، وتصير مرفوع المقام مقدرا. سيرى ضياء الفجر مبتسما له، من لم يقف في ليله متحيرا. كنت في وادي نعمان، وأنا أقول الحقيقة الشباب بحاجة إلى أن في شيء أيها الأحبة يتحدث عنه حتى الكاتبون في الحضارات، ألا وهو السياق التاريخي للأمة، السياق التاريخي للمجتمع للإنسان. يقولون الإنسان إذا ارتبط بسياقه التاريخي الحقيقي يصبح إنسانا متألقا متحضرا. إذا انقطع عن هذا السياق ما الذي يصبح؟ سيصبح مبتورا، مبتور السياق. ولهذا الغرب منذ أن بدأ الاستعمار، ما يسمى بالاستعمار، ولا أنا أميل إلى أن يسمى الاستخراب، وأنا أقول في أكثر من لقاء منها هذا اللقاء المبارك، دعونا من الآن نتفق إذا أردنا أن نتكلم عن مكان يسمى الاستعمار أن نسميه الاستخراب، لأن الاستعمار كلمة خادعة. كان أول ما يريد أن يصنع الاستخراب أن يخرب العقول، أن يقطع السياق. يعني أتى إلى الأمة، ولهذا أيها الأحبة صارت في لوثة في الأمة كبيرة نعرفها جميعا، ألا وهي لوثة أن ينقطع الإنسان المسلم عن قيم تاريخه، عن بطولات تاريخه. بل إن من أبناء جلدتنا في بلادنا وفي غيرها من يحاول أن يشوه ذلك التاريخ وأن يتهم ذلك التاريخ. طبعا لا نقول إن التاريخ مبرأ من الأخطاء، كلنا بشر والبشر يخطئون. فكنت في وادي نعمان. وادي نعمان طبعا هذا الوادي في مكة، وأنتم نازلون من الهدى إلى مكة يأتي محطة التفتيش الأولى التي قبل أن تدخل إلى مكة. ما قبلها عين زبيدة، هذا الوادي كله الذي ترونه في محطة هناك اسمها محطة الرمال، تعرفون جميعا. ما ذلك الوادي هو وادي نعمان. لو تأملتم من تلك المنطقة ستجدون أن الوادي بين جبلين ضخمين من اليمين ومن الشمال، أليس كذلك؟ تأملوا مرة ثانية إذا ذهبتم إلى مكة. فالوادي هذا كان ملاذ الشعراء، طبعا كان فيه شجر ضخم ويأتي إليه الشعراء ويتغنون فيه. وفي قصة طريفة جدا قبل أن أقول هذه القصيدة، تروى عن ابن الجوزي رحمه الله. ابن الجوزي واعظ كبير جدا، وكان مجلس وعظه يحضره الآلاف، حتى بعض الروايات تقول كان يحضره 100,000. طيب كيف يوصل للناس؟ يوصل بالمصوتين. المصوتون من هم؟ المصوتون هم المبلغون، ويقولون إن لكل 10,000 يكون مصوت، يعني يمكن يبلغ مصوت واحد، مثل المترجم المباشر، وتكون أصواتهم جهورية وعندهم قدرة على التوصيل. فيقال إنه في مجلس من مجالس وعظه كان له زوجة اسمها نسيم الصبا، وكان يحبها وبها مغرما.
فحصل بينه وبينها خلاف فطلقها، ثم تبعت كما تقول الرواية ثم تبعتها نفسه. ما معنى تبعتها نفسه؟ يعني ندمت ندامة الكسعي لما غدت مني مطلقة النوار، وهذا للفرزدق. فلما ندم بعث إليها من يخبرها أنه يريد أن يراجعها، فأبت أن تراجعه، بذل جهود كبيرة فأبت، فظل خلاص يأس من الأمر، لكنه كان متألما. فيقال إنها حضرت ذات يوم في مكان النساء خلف المكان، في خلف المصلى، مجلسا من مجالس وعظه، وهو بها أعرف، يعرفها ويعرف هيكلها وجسمها. قال وكانت مع جاريتين لها كبيرتين، فكان يتكلم والجاريتان يقفان وهي تنظر من بينهما، لأنها لم تكن تريد أن يراها ابن الجوزي. قال سبحان الله وهو يجول بصره كأنه لمحها، ففوجئ الناس به يقول، وهو طبعا ابن الجوزي كما تعرفون يعني أنصح الشباب بكتبه، يعني أديب كبير جدا غير أنه واعظ. فإذا به يقول أيا جبلي نعمان، أيا جبلي نعمان بالله، هذه الأبيات لقيس بن الملوح، أيا جبلي نعمان بالله خليا نسيم الصبا يخلص إلي نسيمها. قال فعجب الناس فعلموا أنها موجودة، طبعا الناس يعرفون القصة، ثم انصرفت من المجلس مع جاريتيها. قال فلما انتهى مجلس الوعظ وانتهى الدرس بعث إليها من يعيد عليها الكلام، فقبلت ورجعت إليه. كنت في وادي نعمان قلت حنانيك يا طبعا أنا أقول نعمان، هو نعمان بالفتح، ترى خطأ نعمان. حنانيك يا نعمان فالوجد يشتد. أول ما نزلت الوادي وكنت مع بعض الإخوة في ضيافة، رأسا لما قالوا لي وادي نعمان تذكرت ابن الجوزي مباشرة. حنانيك يا نعمان فالوجد يشتد وحبل معاناة الطويلة يمتد. ترفق بنا يا بطن نعمان إننا نتوق إلى من دونها، وقف البعد لطيفة إحساس مثيرة لوعة بقلبي عليها وهي نائية وجد. أيا وادي الشعر الأصيل أرى هنا ظباء الهوى في كل ناحية تعدو، وأبصر أطياف الأحبة كلما بدا للقوافي أن تبادرني تبدو. نصبت هنا للشعر والحب خيمة ومن حولها الريحان يضحك والورد، فليتك يا نعمان تأوي لخيمتي وتأتي بمن أهوى لينتظم العقد. طبعا إذا كان في أحد بينتظر خيمة الشعر والحب فالله يستر عليه، هذا كلام الشعراء، لا في خيمة شعر ولا خيمة حب لكنها موجودة. أنا أريد أن أؤكد هذا. أيها الأحبة، اليمن غالي علينا جدا، ولا شك كل بلد إسلامي يرفع فيه الأذان هو بلدنا، أليس كذلك؟ وقد من الله على هذا البلد المبارك بلاد اليمن في الفترة الأخيرة بما حصل والحمد لله من هذه العاصفة المباركة. وأنا الحقيقة كنت في اليمن قبل فترة وذهبت إليها 3 مرات تقريبا في زيارة، وكتبت قصيدة أنا أبحث عنها، طبعا أنا قاعد أتكلم معكم وأنا أبحث عنها، أريد أن ألقيها لأننا أيها الأحبة نربط أنفسنا بالتاريخ، بتاريخنا الإسلامي. واليمن عمق التاريخ العربي كما تعلمون جميعا، هي عمق تاريخنا العربي بلا نقاش. طيب تسمحوا لي أنا بس الحمد لله أنها جاءت. كنت هنالك في زيارة وألقيت قصيدة، وكان في مهرجان كبير اسمه مهرجان مؤسسة دار اليتيم. هذه مؤسسة دار اليتيم التنموية من أفضل مؤسسات الأيتام في العالم العربي بصفة عامة. لماذا أيها الأحبة؟ لأنها مؤسسة قامت على تأهيل اليتيم، وفيها كان تابع لها مجموعة من المصانع الصغيرة، ثم أنشأت كلية العلوم
ومعظم اليمنيين الذين يعملون في مجالات الخياطة والهندسة الإلكترونية في بلادنا، أنا حدثت بعضهم معظمهم من خريجي تلك المؤسسة المباركة. يمن التاريخ، وإن شاء الله بإذن الله أنا أقوله لكم وللإخوة في اليمن قريبا بإذن الله تعالى ألقي قصيدة الفرح بالنصر وعودة الأمن إلى تلك البلاد قريبا بإذن الله، وتسمعونها عبر الفضائيات. يمن التاريخ قلبي سلم، وإليك الشعر والحب انتمى. من رياض الحب أقبلت على فرس الشعر الذي من هزم، ومن الكعبة والبيت ومن طيبة الهادي جلبت الحلم. جئت من أم القرى تمنحني زمزم الإحسان ما يمحو الظما. حينما شاورت قلبي قال لي سر إلى صنعاء قلبا مغرما. سر إليها واحة مثمرة ونشيدا لا يمل النغما. سر إلى صنعاء وجها مشرقا يتساقى ورباها الكرما. يا لها من لوحة لونها حبك الصادق لما رسما. يا لها من قمة سامقة ستلاقي في رباها قمما. سر إلى صنعاء شوقا عارما كلما قلنا تلاشى عظما. سر إلى أمجادها مبتهجا وإلى تأريخها مبتسما. سر إليها شاعرا محتفلا بذرى الأمجاد فيها والحما. صلي في مسجدها مبتهلا ركعتي شكر تزيل السأما. واجعل الحب يدا ممدودة تحمل الأزهار والشعر فما. والقوافي واحة ضاحكة فوقها غيث المروءات هما. أرسل الطرف إليها سترى في رباها للمعالي سلما. وترى فيها حصانا سابقا كلما جلجل خطب حمحما. وترى حران قصرا شامخا قدره من عهد نوح عظما. لو درى غمدان عن قصته ما أراق الدمع لما هدما. سر إلى الخوخة فيها والمخى لترى الحسنين لما انسجما. عانق البن العدينية وقف عند وادي ظهرها مستفهما. واسأل الأقيال عن صنعاء. واسأل الأقيال عن صنعاء كم نشرت وعيا وبثت حكما. أيها الموغل في تاريخها سترى عزا وتلقى شمما. أينما يممت لن تلقى سوى هرم للمجد يدني هرما. أنت في أوطان مجد باذخ فاجعل السير إليها أمما. وانثر المسك على أعطافها من قوافي الشعر وارفع علما. قل لصنعاء المعاني قل لصنعاء المعالي قربي جبهة التاريخ حتى ألثما. وإلى سيئون سير مركبا من قوافيك وطير حلما. وتأمل حضر موت المجد في زهوها لا تثني عنها القدم. يمن التاريخ أقبلت ولي أمل يطرد عني الألم. مجد همدان هنا ذكرني بأبي السبطين لما قدما. وتعز ابتسمت لما روت عن معاذ خبرا منتظما. يمن التاريخ سيفي قلمي إنني أعشق هذا القلم. لم لا أعشقه وهو الذي كلما فاض شعوري رقما. هو شعري زهرة فواحة وهو رشاشي على من ظلم. لرعاة العدل شعري عسل ولأهل الظلم يغدو علقما. أنا لم أنظم حروفا إنما نبض قلبي حين عانى نظما. يمن التاريخ عذرا
فأنا كلما واريت حزني نجما، أمتي تطعنني غفلتها طعنة تشرب من قلبي دما، ما الذي أذكر منها وأنا أبصر الجرحين لما احتدما، جرح أقصانا وفي أكنافه فتنة كبرى، وحق هضم وعراق المجد. ترى عن تلك الأيام يعني بعدها صارت أمور أخرى. جرح أقصانا وفي أكنافه فتنة كبرى، وحق هضم وعراق المجد، أمسى جرحها شاهدا عدلا على من غشم، تتعامى أمتي يا ليتها غير أني لا أرى إلا العمى. أين بغداد المعالي لا تسل ذئبها الغادر عما التهم. يجب أن نتوقف هنا أيها الأحبة ونرفع أيدينا بالدعاء أن ينقذ الله بغداد من ظلم طغاتها المتجبرين الذين يقتلون إخوتنا قتلا ذريعا لا خلق لهم فيه، لا يرعون لمسلم سني إلا ولا ذمة. يجب أن نقول ذلك. ارفعوا أيديكم دائما بالدعاء. بغداد بلد التاريخ، بلد الرشيد، ولي فيها قصائد كثيرة إن شاء الله، ليس هذا طبعا، لعل يأتي المقام. أين بغداد المعالي لا تسل ذئبها الغادرة عما التهم، ضاع مجد الرافدين اختلطت لغتي واحترقت عندهما، أين منا غزة مقلتها ترقب الفجر الذي ما ابتسما، أينما يممت من أمتنا تجد البركان يلقي حمما، أصبح المحتل فيها سيدا وغدا الخصم لديها الحكما، بيتها أصبح مكشوفا فلا تلم الريح إذا من هدما، وغدا بعض بنيها كدما في يد الباغي فمن يرجو الدما، أولم تبصر أو ما أبصرت كفي أمتي تلطم الوجه الذي بينهما، يمن التاريخ يمن التاريخ ما زلت أرى للمروءات حصانا أدهما، وأرى وادي بنى محتفلا وشباما والحما والغنما، وأرى القليس تنهار على رأس من أرخص فيها الحرما، يمن التاريخ هذه راحتي حملت بدر الدجى والأنجما، قدمت أسهم أشواقي وكم قدمت من صدق حبي أسهما، لم تزل أسهمها رابحة لونها الأخضر يمحو السقما، إن تكن أحزان قلبي عظمت فلقد صار يقيني أعظما، يمن التاريخ يمن التاريخ ما زال الضحى ينشر النور ويطوي الظلما، ربما سيرنا الحزن على مركب صعب وأهوى ورما، غير أن لم نزل في أفقنا من مدار الشمس أسمى علما. هنا بعض الأسئلة وبعض الطلبات وهي كثيرة الحقيقة، لو لباها شاعرنا لاحتجنا إلى ساعات طويلة، لكننا بعد قليل إن شاء الله سنعرض عليه بعض أسماء القصائد المطلوبة ونترك له حرية الاختيار. السؤال الأول يقول: ما هي القصيدة أو ما القصيدة التي يرى شاعرنا أنها أثرت في المتلقين ولها صدى أكثر من غيرها من قصائده الجميلة في المدى القريب أو البعيد؟ بارك الله فيكم. والله يا أخي طبعا المقياس صعب، يعني لا تستطيع أن تقيس وتقول إن هذه القصيدة، طبعا كما تعلم في جواب كما يقولون جواب دبلوماسي، يقول قصائد الشاعر مثل أبنائه، فلا يستطيع أن يفاضل بينهم، لكن من خلال التجربة والأمسيات واللقاءات يعني فيها مجموعة من القصائد تطلب مني دائما. قصيدة شموخ في زمن الانكسار، ويبدو الحقيقة أنا تفسيري طلبت مني في أكثر من مكان داخل المملكة وخارجها، أبدا ما أذهب إلى أمسية ولا تطلب مني. تفسيري أنا أن الأمة بحاجة إلى الشموخ، وهي شامخة إن شاء الله،
لكن هنالك انكسار موجود بسبب القضايا الموجودة، والشموخ مطلب للجميع، فيمكن هذا جانب. في قصيدة عفوا بني قومي، وهذه من القصائد التي أجبت بها لما سئلت عن الغزل، لماذا لا أقول الغزل ولماذا لا أتغزل، أو بلهجتنا المعروفة لماذا لا أغزل، فأجبت بهذه القصيدة عنوانها عفوا بني قومي. أيضا في قصيدة عندما أيضحك الشعر، هذه طلبت مني كثيرا، قصيدة ماذا يفيد الشعر، وهذا سؤال يوجه إلي كثيرا، ويبدو أنني قد تناولت هذا السؤال بالإجابة من خلال القصيدة فوجد صدى عند المستمعين. طبعا هنالك مجموعة قصائد أخرى يعني حبر ودم تطلب مني كثيرا، منها وإليها تطلب مني كثيرا، لكن أستطيع أن أحصرها في 3 قصائد تتكرر دائما: شموخ في زمن الانكسار، ماذا يفيد الشعر، عفوا بني قومي. جزاك الله خير. الله يبارك. تمر أمتنا الإسلامية بأحداث كبيرة وضخمة، فهل هناك مبشرات بالنصر القريب، وهل لديك ما تسمعنا في هذا الجانب؟ نعم، البشارة موجودة باستمرار، والحقيقة أيها الأحبة لابد أن نكون نحن المسلمين على يقين من أن النصر لنا بإذن الله، النصر قادم. المسألة في علم الله، لكن ابذلوا السبب، لابد أن نخطو خطوات إلى النصر، فإذا خطونا الخطوات فهو محقق. أولا يجب أن يكون يقينا لا يقبل الشك عند كل واحد من المسلمين أن النصر للحق وأهله، وأن العاقبة لهم، هذه مسألة محسومة ومنتهية. طيب ما الذي يجري؟ يجري أن هنالك إرهاصات مرحلة، وإرهاصات المرحلة صعبة، لكن لا مجال لليأس ولا القنوط، وإن يئسنا فأنا في نظري سنهزم أنفسنا قبل أن يهزمنا الآخرين. كنت أنا أريد أن ألقي قصيدة، بس أظن يبدو أنها ما هي موجودة، عنوانها إني أبشر أمتي، البشارة معنا، ولا ينصرن الله من ينصره، هذه بشارة، لكن من ينصره؟ لابد أن ننصر الله. طيب كيف ننصر الله؟ هل هو النصر في المعركة؟ لا، ولا ينصرن الله من ينصره، مفتوحة الباب، من ينصره في نفسه، من ينصره في ماله، من ينصره في تجارته، من ينصره في أهله، من ينصره في أخلاقه، من ينصره في قيمه، هذه من ينصره في التزامه، من ينصره في إخلاصه وصدقه، في سلامة صدره. المسألة ليست سهلة، ووالله إن النصر أدنى إلينا مما نتصور. ثم بعد ذلك أيها الأحبة لاحظوا أحداث الأمة، مرت بنا مرحلة كما تعلمون، يعني كم سنة في السنوات الأخيرة بالنسبة للأمة أحبطت، صار في نوع من خلاص يعني ما لن يتحرك شيء، فجأة وإذا بالأمة متحركة والحق موجود ومنتصر. لو تعلمون أيها الأحبة، وأنتم تعلمون، لكن لو تعلمون العمق المكر والكيد الذي يكيده الأعداء لأمتنا، والله لو تتبعتموه بدقة لقلتم فعلا الله معنا. وإلا المكر الذي يمكره الأعداء بأمتنا لا حدود له، والله أخبرنا عنه، وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال، الجبل يزول من المكر، ويمكرون ويمكر الله. ولهذا أقول من الرحمة بنا أن الذي يمكر لنا هو الله، قال ويمكرون ويمكر الله وليس نحن، لو نحن انتهينا من زمان. الذي يمكر لنا الله، إنهم يكيدون كيدا، ما قال وتكيدون كيدا، وأكيد كيدا، فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. نرددها في كل زمان ومكان، وبإذن الله منتصرون. وأول انتصار سترونه في اليمن إن شاء الله تعالى، ثم سترون الانتصار الحاسم في الشام، ثم والله لن يدوم الظلم وهذا الاعتداء الغاشم في العراق بإذن الله تعالى، ولا في غيرها من بلاد المسلمين. فأبشروا، النصر قادم. هناك طلبات كثيرة الحقيقة تدل على أن جمهورنا كما قلت جمهور ذواق، وأنه متابع لأمسيات شاعرنا ولدواوينه. سأعرض عرضا سريعا أسماء بعض القصائد وأترك له حرية الاختيار بحسب الموجود لديه. هل لك قصيدة في عاصفة الحزم؟ هذا يطلب جميل. قصيدة الحكايات مبهمة، والمرايا، قصيدة عذرا بني قومي، هي عفوا بني قومي يبدو، أو عفوا بني قومي، نعم صحيح. هذا بحسب المكتوب أمامي. جميل. هذا يطلب أيضا بعض القصائد، قصيدة وشم على ذراع بغداد، يداك في الماء في كف وفي عسل، قصيدة عن الباحة. هذا يطلب قصيدة عن صنعاء. هذا يطلب قصيدة عن أطفال الحجارة.
وهي كثيرة عند شاعرنا. هذا يطلب قصيدة فاطمة وقصة الطائرة، وهذا يطلب قصيدة عن الأندلس، وهذا يطلب قصيدة تعيدنا إلى عبق القرية التي عاش فيها شاعرنا. قصيدة أيضا يطلب قصيدة، هذا متذوق آخر يطلب قصيدة عن النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا يطلب قصيدة رحلة عبر السراب. وأترك لك الخيار. بارك الله فيك، بارك الله فيك. أنا أيها الأحبة سأختار قصيدتين. طبعا لو ألقينا هذه القصائد في بعضها ترى طويلة ومطلوبة وأنا بعضها أحفظها، لكن لن أفعل ذلك لأن خلاص الوقت يعني بالنسبة لنا. سأجيب طلبين من هذه الطلبات، وليعذرني بقية الإخوة لأن من الطبيعي أنني لا أستطيع أن ألقي كل ما. أما بالنسبة لعاصفة الحزم فقد قلت بعد أن انطلقت هذه العاصفة، والحقيقة أنا ذكرت هذا في أحد اللقاءات الفضائية، الأربع الأبيات الأولى كنت أخاطب بها خادم الحرمين، نسأل الله أن يوفقه ويرعاه، كنت أخاطبه بها قبل عاصفة الحزم، ثم جاءت عاصفة الحزم. طبعا عاصفة الحزم كانت مفاجئة للجميع بلا شك، فاكتملت القصيدة بعدها، وإلا هي الأربع الأبيات التي ستسمعونها كانت قبل ذلك. أدرها أبا فهد على المنهج الأسمى، فإن لنا دينا نزيل به الوهم. أدرها على منهاج أفضل مرسل لنرقى بها وعيا ونسمو بها علما. أدرها على التوحيد فهو شعارنا، بنينا به عدلا هدمنا به ظلما، دعانا به خير الأنام إلى العلا، فصلى عليه الله ما أعدل الحكم، وصلى اللهم صل عليه وسلم، وصلى عليه الله ما أجمل الهدى وما أحسن الأخلاق، ما أعمق الفهم. أيا خادم البيتين أكرم بخدمة ينال بها الإنسان منزلة عظمى. مللنا دعاوى المارقين عن الهدى، ومن أسرفوا في صرح أمتنا هدما، ومن نشروا الأحقاد فينا وأسرفوا فما رحموا طفلا ولا رحموا أما. أثاروا خلافات المذاهب بيننا وصاروا لنا في كل حادثة خصما. رأينا لهم في الشام فعل عصابة مجمدة الإحساس تستحسن الجرم، وأما عراق المجد فاسأل جراحه فما زال جرح المجد في قلبه يدمى. وفي دوحة الأحواز ألف جريمة يباركها في أهلنا مرشد أعمى. صبرنا وصابرنا فلما تطاولوا وساقوا إلينا من جرائمهم سقما، ومد إلى صنعائنا كف مفسد ومدوا إلى صنعائنا كف مفسد، وقد كشفوا وجها لأمتنا جهما. سللنا عليهم سيف عزم وهمة وعاصفة ميمونة تعلن الحزم. وما نحن عشاق الحروب فإننا لنكره منها عنفها، نعشق السلم ولكننا لما تدور بها الرحى نلوذ بمولانا ونحسمها حسما. وما نحن إلا أمة عز شأنها بإسلامها حتى ترقت به عزما. إذا صلحت نياتنا وقلوبنا فبشرى لنا بالنصر والعز والنعمة. أما القصيدة الأخرى بارك الله فيكم التي سأختم بها ثم أعود إلى الدكتور، فهي قصيدة رحلة عبر السراب، طلبها أحد الإخوة. هذه القصيدة لها قصة تاريخية تقول إن عثمان بن عفان رضي الله عنه كان في دار له بالعوالي من المدينة المنورة في يوم قائض شديد الحر في وقت الصيف. أطل من كوة داره في وقت الظهيرة فرأى سوادا قادما من بعيد، فعجب لذلك السواد يسير في ذلك الوقت من القيظ، فقال لخادميه انظر من يكون ذلك السواد،
فظل يرتقبان حتى دنا فإذا بهما يريان أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه يسوق أمامه بعيرين. أخبر عثمان بما رأيا، فقام عثمان إلى كوة الدار وأطل ونادى: يا أبا حفص، كيف تسير في هذا الوقت من القيض؟ فقال عمر رضي الله عنه: بعيران من إبل الصدقة شردا، فخشيت أن يضيعا فيسألني الله عنهما يوم القيامة. قال له عثمان: عد إلى ظل، تعال يا أمير المؤمنين يا أبا حفص إلينا، ودع الغلام يذهب بالبعيرين. فقال له عمر: عد يا عثمان إلى ظلك فلن تأتي لتنافح عني عند ربي يوم القيامة. قادم والرمال تهزأ بالجمر، وفوح الحصى يثور دخانا، ضاقت الأرض بالهجير، استشاطت غضبا أذبلت به الأغصان، وسواد يسير في لهب الشمس، إلى أين؟ هل يريد حمانا؟ انظرا من يكون عل غريبا قادما نحونا يريد قرانا. كان يمشي يسوق في لهب الشمس بعيرين، كان لا يتوانى، والسراب الكذوب يطفر كالماء يشهي فؤاده الظمآن. ودنا ذلك السواد فأبدت عين عثمان بالدموع احتقانا. من أرى يا لدهشتي؟ عمر الفاروق ماذا يريد؟ كيف أتانا؟ وتدانى عثمان من كوة الدار ونادى الفاروق لما تدانى: كيف تمشي والأرض تغلي وريح الصيف تؤذي بسفيها الأجفان؟ كان وجه الفاروق يطفح بالرشح وعيناه تطفحان حنانا، ولهيب الصحراء يلهب خديه فيبدي تحملا واتزانا. يا ابن عفان لا تسلني، فهذان بعيران في الضحى أخطآنا، كنت أخشى عليهما أن يضيعا فألاقي بذنبي الرحمن. يا أبا حفصة هلم إلينا فسنكفيك من بعيريك شانا. يا ابن عفان إنه ثقل العبء فمن ذا يواجه الطوفان. عد إلى ظلك الجميل ودعني فأنا أحمل الأسى ألوانا. لفح هذا الهجير برد نسيم لو تذكرت عنده النيران. تمتمي يا ربا بما قاله الفاروق، غني له هبيه أمانا. إن وجها يكتظ بالنور أولى برضا الله، فاهتفي يا ربانا. تتهاوى كل الموازين، يبقى منهج الله للورى ميزانا. والسلام عليكم. تفضل يا دكتور. سنكون أكثر طمعا في شعر شاعرنا، ونأمل منها أن يكون الختام بقصيدة عفوا بني قومي، وأظنه من كثرة ما تطلب منه أظنه يحفظه. لتفضل. الله يبارك فيك يا دكتور، جزاك الله خير. والله يا دكتور مطلق طلب غالي علي، وهي طلبت أيضا من الطلبات، إذن سأختم بها. يبدو أن بنختم بقصيدة بعد قصيدة إلى أن يقترب الفجر. خلاص دكتور، هي الختام إن شاء الله. إن شاء الله. بارك الله فيك. هذه القصيدة كنت في أمسية في أبها، ولها علاقة بأبها، وكنا كان نادي الوديعة، صح؟ نعم. ونادي رياضي طبعا. استضافنا في أمسية شعرية وألقينا مجموعة من القصائد، وكانت باكية طبعا عن بوسنا والهرسك والقضايا المسلمة كشمير. فبعد ما انتهيت بعض الشباب سلموا علي وقالوا: يا أبا أسامة يا دكتور، يعني كان بودنا أن نسمع قصيدة عن ليلى وقامة ليلى وشعر ليلى، وما سمعنا الليلة إلا ما أبكانا جميعا، فليتك يعني أنعشت نفوسنا. قلت على أي حال بعض الأسئلة تنتج قصائد. أنا أشعر أن هذا السؤال قد غرس شتلة قصيدة في داخلي، متى ستظهر الله أعلم. كنت مسافرا إلى جيزان، عندي أمسي اليوم الثاني، وكان سفرنا برا، لم أصل إلى جازان إلا وقد اكتملت قصيدة عفوا بني قومي. أقول فيها: قالوا أرح عينيك من طول السهر، وأرح فؤادك من أنينك والضجر. قالوا أقم للشعر مملكة بها من كل غالية منعمة أثر، وارسم لنا من جسم ليلى لوحة تتنافس الألوان فيها والصور، وازرع لنا في كل حرف واحة فيها الندى يهمي فينتعش الشجر. لقن نجوم الليل أغنية الهوى، واسكب
رحيق العشق في أذن السحر، أثخنت شعرك بالجراح كأنما تسعى إلى تغيير ما صنع القدر. هذا هو الأقصى ملأت قلوبنا حزنا عليه ولم يزل، طبعا الأقصى فقط كان، هذا هو الأقصى ملأت قلوبنا حزنا عليه ولم يزل قيد النظر. هذه ربى لبنان أمحل روضها، فهل استعاد الشعر منها من دثر؟ هذا الخليج مضرج بدمائه، أترى القصائد سوف تجبر من كسر؟ أتريد أن تحيي رفاة إبائنا بالشعر أو ترقى إليك بمن حدر؟ خدر مشاعرنا بأنغام الهوى فلقد تعودت النفوس على الخدر. عفوا بني قومي، عفوا بني قومي، فلست بشاعر يملي على الكلمات أمزجة البشر. هذه جراحكم التي أصلى بها، أشتو بها شدوا يخالطه كدر، سأظل أعزفها على وتر الأسى حتى أرى في الأفق تلويح الظفر. من أين تبتسم القصائد في فمي والحزن يملأها بأصناف العبر؟ أنا لست زمارا إذا نادى الهوى لبى، وإن نادى منادي الحق فر. أنا لا أريد لأمتي في دربها إلا سموا عن مهازل من كفر. أنا لا أريد لأمتي إلا مدى رحبا وبعدا عن مضاجعة الحفر. أنا أيها الأحباب قلب نابض، أنا لست تمثالا ولا قلبي حجر. كم طفلة في أرض لبنان اشتكت يتما، وكم عين مدامعها مطر. أو ما ترون يد الحوادث لم تزل فوق الرؤوس تدق ناقوس الخطر. أو ما ترون الليل يغمر أمتي لا نجمه غنى ولا رقص القمر. أو ما ترون الأقربين استخدموا فينا سلاحا ليس يبقي أو يذر. كم غادة تبكي على العرض الذي لعبت به أيدي قراصنة البشر. عفوا بني قومي، فرب قصيدة تحيي مشاعرنا وتجبر من عثر. لو أنني سخرت شعري للهوى لجعلت صخر الحب في أرضي مدر، وجعلت إعراض الصبايا رغبة، ولويت بالإصرار أعناق الحذر. ولويت من شعري وبنيت من شعري لكل مليحة قصرا من الأشواق فيه لها مقر. لكن لي قلبا إذا سليته ألوى العنان وراح يخفق بالضجر. هاتوا فؤادا لا يحس بما جرى، هاتوا عيونا لا يؤرقها السهر، وخذوا أرق الشعر مني واسمعوا أخبار من وصل الحبيب ومن هجر. لا تطلبوا مني اغتيال مشاعري، لا تمنعوني من مواصلة السفر. لا تسألوا عن طعم حزني إنه كالصبر بل هو من مرارته أمر. لا تسألوا عن نار حزني إنها سقر، أما تدرون ما معنى سقر؟ عفوا بني قومي، فإن قصائدي جسر إلى أمل قريب منتظر. أدعو إلى الإيمان دعوة شاعر شرب الأسى من أجلكم وبه انصهر. بيني وبين الشعر عهد صادق أن نجعل الإسلام مبدأنا الأغر. جزاك الله خير. أيها الجمع الكريم، الحق أن الرغبات كبيرة في سماع المزيد من شاعرنا الكريم، ولكننا نخشى أن نكون قد أطلنا عليكم في هذا المساء، ولهذا باسمكم جميعا وباسم خيمة أبها الدعوية السياحية نتقدم بخالص الشكر وعظيم التقدير إلى شاعرنا المبدع على تجشمه لعناء السفر، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل خطواته في ميزان حسناته، وأن ينفعنا بما سمعنا، وأن ينفع بهذا الشعر، وأن يجعله حافزا ومشجعا لأبناء هذه الأمة الإسلامية التي نسأل الله سبحانه وتعالى لها العزة والنصر والتمكين. ونكرر الشكر للقائمين على هذه الخيمة، سائلين الله سبحانه وتعالى أن يبارك في جهودهم وأن ينفع بها وأن يجعل ذلك كله في موازين حسناتهم. شكرا لكم جميعا، نلتقي إن شاء الله دائما على الخير والمحبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله. شكرا يا دكتور، الله يبارك فيك. بسم الله. أحسنت، الله يحفظك. شكرا. يا خيمة بها يا سحاب المداير، يا حيها مالك على ضمي البيت، يا خيمة بها يا عروس القصايد، جينا وكل عام نجيب المواعيد، يا خيمة بها يا سحاب المداير، يا حيها مالك على ضمي البيت.